بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. النهاردة معنا قصة مرعبة جديدة من قصصنا المعتادة. القصة حقيقية وهي عن الجن والأشباح والأماكن المسكونة بالجن والعفاريت، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق جدا ورائع جدا ومثير، حيث نقدم لكم هذه القصة الحقيقية. فلذلك ننبه عليكم إذا كنتم أقل من 18 سنة أو بتخافوا ما تكملوش الفيديو، ده تحذير منا لكم. نبدأ القصة الآن. قصتنا بعنوان شبح دكتورة المشرحة. بتحكي قصتنا عن طالبة بكلية الطب نجحت في كامل المواد الدراسية إلا مادة واحدة، والتي بسببها عادت عاما تلو الآخر. كانت هذه المادة الدراسية بالتحديد كابوسا مفزعا تتمنى أن تستيقظ منه، لقد كانت مادة التشريح. وبيوم من الأيام اقترحت عليها صديقتها شراء جثة والدراسة من خلالها عمليا، وبذلك يمكنها اجتياز مادة التشريح التي سببت لها الكثير من المتاعب. كان من بين طلاب كلية الطب من على معرفة برجل أمن يعمل بالمشرحة، وكانت صديقتها واحدة من بين هؤلاء الطلاب. أخذتها من يدها وذهبت معها للرجل. كان على علاقات مع نباشي كبور كثير العدد، لذلك اتفقت معه الفتاة في الحال على شراء جثة وحدد لها الثمن. وبيوم التسليم كانت لدى الفتاة مشكلة لن تتمكن من حلها، لقد كانت على يقين بأن أسرتها لن تقبل نهائيا فكرة جثة بالمنزل. عرضت على الرجل الأمر، والذي قدم لها الحل في لمح البصر. لقد دعاها للمجيء للمشرحة والقيام بما تريد أن تفعله من تشريح للجثة والدراسة عليها هناك، وحدد لها موعد، وكان الساعة 9. دفعت الفتاة الأموال المتفق عليها وغادرت المكان، وبالفعل وبنفس الموعد المحدد كانت أمام المشرحة. كان الرجل قد أعد لها مكانا مسبقا ووضع لها الجثة على الطاولة، وشرعت الفتاة في عملها. طلب منها العمل في هدوء حتى لا يكشف أمرها، وبالفعل بذلت طالبة الطب الكثير من العمل والاجتهاد لتكمل دراستها وتنهي ما نوت على فعله قبل الموعد. ولكنها عندما رفعت عينها على الساعة التي بيدها ارتعبت من الوقت الذي وجدته سرقها، وعلى الفور التقطت أشيائها ومعداتها وهمت بالرحيل. وأثناء خروجها من الغرفة وجدت امرأة ذات شعر أحمر طويل وعينين شديدتان السواد، وتمسك بيدها شمعة كانت ترتدي ملابس طبيب كتب عليها دكتور منى القاضي. تعجبت الفتاة من الأمر بعينه، لقد كانت تمسك بشمعة بيدها اليسرى على الرغم من شدة الإضاءة بالمشرحة. سألت هذه المرأة العجيبة ذات البشرة البيضاء على غير المعتادة لنا: ماذا تفعلين هنا؟ وكيف تجرأت على الدخول؟ ومن سمح لك بهذا من الأساس؟ فقدت الفتاة رباطة جأشها وشرعت دون دراية منها من شدة خوفها وقلقها والتوتر الذي لحق بها. لقد تسارعت دقات قلبها وانصب عليها العرق سيلا. لقد أخذت تتوسل هذه الطبيبة أن تتركها وترحل وألا تؤذيها بشيء. قصة الفتاة قصتها كاملة ومدى المعاناة التي تعانيها بسبب مادة التشريح، وعن السنوات التي قضتها بالجامعة بسبب هذه المادة التي تريد أن تفلح بها لتتخرج من كلية الطب. وكانت المفاجأة لقد دعتها ترحل هذه الطبيبة العجيبة، وإن كانت كل توقعات الفتاة أنها لن تفعل هكذا. وكانت المفاجأة الأكبر عندما عرضت هذه الطبيبة عليها مساعدتها. لم يسع قلب الفتاة
من الفرحة التي شعرت بها، ولكن وضعت الطبيبة غريبة الشكل شرطا واحدا وهددتها إن لم تلتزم بهذا الشرط ستؤذيها حينها. لقد كان هذا الشرط ألا تفصح عن سرها لأي أحد، وألا تذكر اسمها أمام أي أحد مهما كان. وتم الاتفاق بينهما على ذلك. مرت الأيام والشهور، وموعد الاختبار النهائي لمادة التشريح يقترب. كانت الفتاة تستوعب كل شيء من طبيبتها الجديدة التي سهلت عليها كل الأمور، وكانت تبسط لها كل شيء وتعلمها بالتجربة بأن تفعل كل شيء بيدها. وجاء موعد الاختبار. نجحت الفتاة بتقدير عالي للغاية، مما أدهش أساتذتها الجامعيين، لذلك أصروا على معرفة السر وراء اجتيازها أخيرا للمادة التي عانت منها سنوات وسنوات طوال، وتحت إصرار وإلحاح منهم وضغوطات. كانت النتيجة أنها أفشت السر، والجميع ذهل عندما سمع اسم الطبيبة، ولم يصدقوا الفتاة حينها، حيث أن هذه الطبيبة توفيت بمكتبها بالجامعة منذ 10 سنوات مضت. وهكذا أفشت الفتاة السر وكسرت الشرط رغم تحذير الطبيبة إليها، فدفعت الفتاة الثمن غاليا للغاية من الطبيبة نفسها، حيث أنها ذات مرة ذهبت للمشرحة للتأكد من صدق ما كانت تراه، وأول ما رأت وجهها الآخر صرخت الفتاة، وكانت نهايتها مستشفى الأمراض العقلية لعدم حفظها للسر. وهنا بتنتهي قصتنا، ويا رب تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم القصة ما تنسوش تعملوا لايك وقولوا لنا رأيكم في الكومنت، وفضلا وليس أمرا أن تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد منا. ولو حابب تتواصل معانا أو ترسل لنا قصتك أو تجربتك المرعبة، هتلاقي حساب الفيس والإنستا والتيك توك والتويتر في صندوق الوصف. وشكرا.